دار تميز. ماي 26 1957 كيتولد الشر، جنسية بريطانية، برج الجوزاء، ماري بيل، معروفة أيضا باسم ماري فلورا بيل AKA The Tyneside Strangler، نوع من الوحوش القاسية اللي كيقتل الضحايا ديالو بلا ما يندم، وليس مجرد طفل بل طفل لا يرحم. كانت ماري بيل بالغة من العمر 11 عام من هذا النوع. قتلات 2 ديال الأطفال في عام 1968 في نيوكاسل أبون تاين. عندها واحد اللقب اللي هو The Tyneside Strangler بسبب الأعمال ديالها اللي ما كترحمش. ماري عندها واحد العائلة اللي هي متضاربة. الأم ديالها سميتها بيتي بيل وهي عاهرة، كتبلغ من العمر 17 سنة. تزوجات من بيلي بيل، هو واحد اللص مسلح مجرم محترف. ماري تولدات قبل الزواج، خليها بيناتنا، المسألة عاوتاني كيولي فيها ما هو بيولوجي ولا علينا. تربات ماري في واحد البيئة اللي هي متضاربة. داك الحي اللي كانت ساكنة فيه معروف ومشهور بجميع أنواع الأنشطة الغير القانونية، بحال السرقة، الخطف، وزيدك حاجة واحدة أخرى، الإساءة في معاملة الأطفال. كنظن واقيلا فهمتيني. ماري حتى هي براسها تعرضت لسوء المعاملة من قبل الأم ديالها بيتي، اللي الأكثرية ما كانتش كتريح في الدار، فكتبقى ماري بوحدها، وهذا الأمر مزيان بالنسبة لها، كيمكنها أنها تهرب من سوء المعاملة اللي من طرف الأم ديالها، حيث كانت كتعاير ماري في كل مرة. وحتى ملي ولداتها طلبات من الأطباء أنهم يبعدوا عليها هذا الشيء بهذا الأسلوب. واحد النهار الأخت ديال بيتي كانت دايزة غير صدفة من واحد الحي، حتى أنها لقات بيتي غتبيع ماري لواحد المرأة، فجات كتجري باش توقفها. هاد الشيء علاش ماري كانت كتعيش واحد الطفولة حقيقية متضاربة، واللي بدورها غيرات سلوكها. ماري في الأقوال ديالها أن الأم ديالها بيتي كانت كتبيع وتشري فيها وهي عندها 4 سنين. القاتلة ماري بيل كانت عندها واحد الصديقة سميتها نورما بيل. كنلاحظوا هنايا واحد الحاجة غريبة، هو أنهم عندهم نفس الأسماء، ماري بيل اللي هي القاتلة، وعندها الصديقة ديالها اللي هي نورما بيل. هاد الأسماء كيبينوا لنا كبحال أنهما مرتبطين، إلا أنهما فقط مجرد أصدقاء. ملي كانت ماري عندها 11 عام كانت نورما بيل عندها 13 عام، وكانت نورما أفضل صديقة لماري. وهنا بدأ كل شيء. ملي وقع الاقتحام في مدرسة الحضانة المحلية، بدأت الشرطة التحقيق في عملية الاقتحام، ولكن عرفتي شنو لقاو؟ كيلقاو بعض الملاحظات في المدرسة اللي كتشير إلى وفاة مارتن براون. هما هادو الدلائل، حطيتهم في الفيديو كيف ما كتشوفوا، وحتى الصورة ديالو. كان طفل في العمر ديالو 4 سنين، تعرض للخنق قبل يومين من الاقتحام. تم العثور على مارتن ميت في منزل مهجور في سكوتسوود في انجلترا، وعينيه باقي فيهم الدموع ديال الحقرة. عيا ما يقاوم، عيا ما يقاوم، عيا ما يقاوم، ولكن استسلم للأمر. كان التحقيق في شأن مارتن براون باقي مستمر ملي وقع الاقتحام، فاعتبرت الشرطة وفاة مارتن بمثابة وفاة عرضية، وقعت عن طريق ابتلاع بعض الحبوب اللي كانت موضوعة في قنينة في الجانب ديالو. وختم العثور على الملاحظات ما خداوش وفاة مارتن على محمل الجد. واخا هادشي كامل كان الاقتحام مجرد واحد ما بين العديد من الأنشطة اللي وقعت كنشاط معتاد في ديك المنطقة. مباشرة من بعد هذا الاقتحام قاموا بتثبيت نظام الإنذار في الحضانة باش يمنعوا المزيد من عمليات الاقتحام، واللي خلى أنهم يقوموا بتشديد الحماية على هذه الأماكن. وقعوا مجموعة ديال الاحتجاجات، الناس انفجروا، والضغط ديال التعاليق فيهم معاني والدقان وعناوين كثيرة في الجرائد، وتم هدم ما هو سيء وبناء ما هو جيد. ماري
بدات كتصرف بغرابة في الحي، كتخبر الزملاء ديالها أنها قتلات مارتن براون وأنها القاتلة. تشهرات ماري بالأكاذيبها وكتباها بها، داكشي علاش تا واحد في الفصل ما كيتيق داكشي اللي كتقول. ولكن الأبوين ديال مارتن يقدروا يشكوا في وقت من بعد. وشنو دارت ماري؟ مشات للمنزل ديال مارتن، دقات الباب، كتفتح ليها الوالدة ديال مارتن جون براون. ابتسمات ماري بواحد الهدوء والبساطة، ديك الابتسامة اللي كنسميها كوكتيل مجموع فيها الحقد والشر وكاع الصفات. قالت ليها أنها بغات تشوف مارتن، وكترد عليها الأم ديالو بقلب حزين أن مارتن مات. لكن الجواب كان صادم وساحق، لدرجة أن الأم ديال مارتن سدت الباب في نفس اللحظة على الجواب ديال ماري. عارفة باللي مات، بغيت نشوفه في التابوت، يعني في السرير ديال الميت. كانت ماري كتقول هادشي بديك الابتسامة كوكتيل. كل مرة ماري ونورما الصديقة ديالها كيضايقوا العمة ديال مارتن بكل أنواع الأسئلة اللي هي غريبة ومخيفة. من بعد عدة ليالي من اقتحام ماري ونورما تم القبض عليهم وهما كيطفلوا خارج الحضانة بفضل النظام الإنذار اللي تم تثبيته. تم تنبيه الشرطة على الفور، لكن بما أن ماري ونورما كانوا كيتجولوا في الخارج سمحت لهم الشرطة بالذهاب مع التحذير. دازت شهرين فكيتم العثور على طفل واحد آخر سميتو براين هاو، في عمره 3 سنين، مقتول في منطقة صناعية. قاموا بخنق الطفل، أما في خاضو فيهم ضربات ماشي عادية، كانوا كيضربوه بالمقص اللي خلاوه قريب من الجسم ديالو، والأكثر من ذلك قطعوا الأعضاء التناسلية ديالو طرف بطرف بالمقص. والحاجة اللي كتبورش، قطعوا ليه حتى الحلماء ديال الصدر مكان الرضاعة. خداو الشفرة ديال الحلاقة ونحتوا عليه حرف ام. اكتشفوه الخبراء ملي كانوا كيشرحوا الجثة. ملي كانت الأخت ديال برايان كتقلب على أخوها الميت، ناضت ماري ونورما زعما يقدموا مساعدة، يعني 2 قتالة كينضموا في البحث مع أخت برايان. ماري قامت بالإشارة لذاك المكان اللي هو عبارة على واحد الكومة من الكتل فيها الحديد والإسمنت، وهذاك هو المكان اللي قتلوا فيه برايان. لكن الأخت برايان اعتقدت أن أخوها ما يمشيش لذاك المكان، وغادروا ذاك المكان بلا تفتيش. دازوا أيام، لقات الشرطة الجثة في المكان اللي شيرت ليه ماري، فقامت الشرطة بتحقيق شامل وإجراء مقابلات مع الجميع بما في ذلك حتى الأطفال. زعما شي واحد فيهم لا كان شاف شي حاجة، فكتوصل الشرطة بتقرير من طرف الطبيب الشرعي كان مزعج للغاية وصادم، حيث التقرير كيشير إلى أن القاتل يقد يكون طفل. علاش؟ بسبب عدم استخدام القوة في الخنق والجرح. دابا الشرطة خاصها تبدا تزير معنا الشغل. قامت بإضافة مجموعة من الأطفال في قائمة المشتبه بهم، وقامت بإجراء مقابلات مع كل شيء بما فيهم ماري ونورما. أما بعض الأشخاص كيقولوا باللي شافوا ماري ونورما مع برايان نهار اللي تقتل فيه. في هذا الموقف بدات نورما وبراين كيتصرفوا بشكل غريب، بداو كيدخلوا وكيخرجوا في الهضره اثناء التحقيق، وهذا في الواقع خلق واحد الشك تجاههم، واللي خلى هذا الظن او الشك يتاكد في الوقيته اللي غيتدفن براين. المحقق دابسون كيقول ملي كانوا كيخرجوا التابوت ديال براين هاو كانت ماري بيل واقفه قدام المنزل وكنت بعيد عليها شويه، وفجاه كندور على اليمين ديالي فكنلاحظ واحد الامر وغريب. شفت ماري خارجه من المنزل ديال براين وكتضحك وكتعاود تضحك وكتفرك في يديها. تما قلت يا إلهي،
خاصني نجيبها لمركز الشرطة، حيت هاد الحركات كتدل على أن ماري كتوجد لعمليات قتل جديدة. إريك فاستر الأستاذ ديال ماري سمع باللي تم اعتقالها، بدا كيقلب الدفاتر ديال التلميذة ديالو وكيلقى أن ماري قامت بتسجيل ملاحظات حول وفاة مارتن ورسمات صور كتحتوي على معلومات كيفاش غيكون المشهد ديال القتل. أو شيت، لا بزاف هادشي. الأستاذ باقي كيقلب فكيلقى واحد الدفتر اللي فيه بعض الأشياء وقعات قبل ما تبدا في مهنة القتل. هذا الدفتر كيأكد بعض الشكايات موضعات في مركز الشرطة نهار السبت 11 ماي 1968. ماري ونورما جروا معهم واحد الدري عنده 3 سنين باش يشريو الحلوى. مباشرة بشي ساعات داك الدري كيلقاه شي واحد أنه ضايخ وعنده نزيف، وخا دخلات الشرطة مع ذلك ما اتخذت حتى قرار. مباشرة لغد ليه يوم الأحد 12 ماي 1968 واحد الأم كتشكى في مركز الشرطة من ماري أنها حاولت تخنق بنتها بولين. نورما وركات عليها باش تثبتها مزيان في الأرض، وماري شداتها من الحلق ديالها وبدات كتعمر ليها الفم بالرملة. نورما كانت شادها وهي ترخيها وبعدات. على ما كيظهر ان نورما خافت من داك الشيء اللي كانت كدير ماري، بحال كتقول الباترونه مع وحده يلا كدوز ستاج. فتمكنات بولين من الحصول على الحريه وفرصه واحده اخرى باش ترجع لدارهم، والشرطه ما اتخذت حتى شي اجراء. الأستاذ اللي لقى في الملاحظات مقتل مارتن، إذن وبالتالي كاين تفسير وحيد هنا، هو أن ماري كانت موجودة ملي مات مارتن. تم فتح تحقيق واستجواب لأن القتلة بأنفسهم خلاو أدلة على الهوية ديالهم فوق أجساد الضحايا ديالهم، وحتى الطب الشرعي لقى دليل اللي هو ألياف الضحايا على الملابس ديال ماري ونورما. أما الفتيات كاين فيه أي تورط في هاد الجرائم، وبحال كتعامل مع شي مافيا، حيت المحققين بقاو مندهشين من الذكاء ديال ماري والعقل الرشيق. كانت كتجاوب على سؤال واحد وكتوقع بشكل صحيح سلسلة من الأسئلة ديال الشرطة اللي غيطرحوا عليها، وكتعطي إجابة جيدة لدوك الأسئلة. رئيس المفتشين دابسون كيتهم رسميا ماري بيل بقتل براون هاو، وعرفتي هي باش جاوبات؟ جواب بارد الأعصاب، بحال عادي بالنسبة ليا، ما كاينش مشكل. وكيتهم نورما بيل اللي غضبات من هذا الاتهام وقالت أنها ما كدير والو، وغنرد ليك المقابل ديال هذا الشيء. أفراد الأسرة كتقول أن بيتي حاولت تقتل ماري في أكثر من مناسبة. الأولى طاحت فيها ماري من النافذة، والثانية ملي كلات ماري بالخطأ بعض الحبوب ديال النعاس. وشي واحد شاف أن بيتي كانت كتعطي هادوك الحبوب لماري على أساس أنهم حلوى، وملي كتكون في المدرسة كان كيظهر عليها سلوك مختل والقلق، وكيذكروا الزملاء ديالها كيفاش ولات عدوانية بزاف. وملي كتكون مقلقة من شي طفل كيبدا الراس بالاهتزاز قبل ما تشد داك الطفل من الحلق ديالو. تشكات واحد الطفلة من المعلمة أن ماري طفات الكارو في الحنك ديالها. كيتسبب السلوك ديال ماري العدواني في ابتعاد الأطفال منها بسبب الخوف، اللي كيدل أن ماري كانت الأكثرية منعزلة، وبالتالي فشلات المدرسة في معالجة هذا المشكل. تأثرت ماري بالمحيط ديالها المختل وهي في سن مبكر. كانت الوالدة ديالها كتسمح للرجال أنهم يسيئوا معاملة ماري وهي في العمر ديالها 4 سنين. بسبب عدم وجود مساحة في المنزل تعرضت ماري لداكشي اللي وقع ما بين بيتي والعملاء ديالها، واللي كتنطوي في شخصية المازوخية أو السادية المازوخية. هما واحد الأشخاص كيستمتعوا بالتعرض للتعذيب والإهانة، زائد أنها تعرضت للسلوك ديال الأب اللي كيكون سكران وعنيف. هاد الشي كامل إلى جانب العنف الجنسي. اكتشفت الشرطة أن ماري هي الطفلة الثانية ديال الأم بيتي،
وأن الأخت الكبيرة ديال بيتي سافرات لنيوكاسل. علاش؟ باش ترجع ماري من عند واحد المرأة مختلة عقليا وما كتولدش. خدات الفلوس مقابل أنها تبيع بنتها ماري. أما واحد الأب اللي ماشي في هذا العالم، وقيل في عالم الأكشن، كان مجرم صغير وسكير، كان معروف عند الشرطة، تم القبض عليه بتهمة السطو المسلح. المحقق دابسون كيضغط على نورما أكثر حتى قرات في الاستجواب معها، كتقول أن ماري قالت لها باللي قتلات برايان وأن ماري هي القاتلة وماشي هي، وذكرات أنها ضغطات على الرقبة ديالو ودفعات الرئتين للخارج، وطلبات ماري من نورما أنها ما تخبر حتى شي واحد بهذا الأمر وإلا غيكون المصير ديالها مشابه. مع العلم أن ماري في عمرها 11 عام، أما نورما في عمرها 13 عام. ومن خلال الصور كيظهر لنا أن نورما كتبان طويلة على ماري، والجسد حتى هو وافي عليها شوية. هنا كيطبق داك المثل ديال تحقر العود يعميك، يعني ماري هي السلطة كتحكم فيها كيف ما بغات، وأنها كتبغي داكشي اللي كدير بزاف. تم حجز نورما مباشرة في هذيك الليلة، خداو الأقوال تم بلا تأخير. ملي خداو حتى ماري قالت في واحد العبارة أن هادشي مزيان بالنسبة لها. بدات ماري في اختراع قصة أن شاب كبير هو اللي داهم وهو اللي قتل برايان، وأنه كان هاز معاه المقص اللي ذكرنا، وبدات كتخلق لذاك المقص قصة وبالتفصيل بحال هي ما دارت والو. هنا كتزيدوا تأكدوا من اللي قلت لكم أن ماري ذكية بزاف. تأكدت الشرطة أن ماري هي اللي قتلات، وداك الدري الكبير اللي ذكرات كان بعيد في هاد الفترة ديال القتل، وبجوجهم كيلصقوا ليه التهمة. الشرطة باقا كتزيد تضغط على ماري باش تعترف، ولكن ماشي داكشي اللي كتوقع الشرطة. ولات كتقول أن نورما هي اللي قتلاتو وماري حاولت توقفها. ايوا دابا ولا كل واحد فيهم كيدورها الاخر. اشوف السي اللي كتعرف الشرطة من هاد الشي أن كل واحد فيكم كان جزء من داك الشيء، وصيفطوهم للمحاكمة باش يعرفوا القاتل الحقيقي. استمرت المحاكمة 9 أيام، بانت ماري من خلالها منفصلة، كانت خايفة من أنها تكون حرة كتر من خوفها من الإدانة. علاش؟ حيث إلى خرجات براءة الوالدة ديالها غادي تضربها، وشوف تفكيرها فين. ايوا هذا هو الطفل، وخا الافعال ديالو السيئه اللي ما كتشبه حتى شي طفل. 17 ديسمبر 1968 ودينت ماري بتهمه القتل الغير العمد. اما نورما بير صديقه ماري خرجت براءه من طرف هيئه المحلفين، لان التهم الموجهه كتتعلق بجريمه القتل. لكن بناء على تصريحات ديال الاطباء النفسيين المعينين من قبل المحكمه، تم تغيير الى القتل الغير العمد من قبل هيئه المحلفين. أما الأطباء النفسيين كيقولوا أنها كتعاني من أعراض السيكوباتيا. دوزات ماري 12 عام ديال السجن، تم إطلاق السراحة عن عمر كيناهز 23 سنة، إلا أنها حاولت تهرب من السجن، مما أدى إلى حرمانها من امتيازات السجن لمدة 28 يوم. تم منحها عدم الكشف عن الهوية مع اسم جديد كيسمح لها أنها تبدأ حياة جديدة. في وقت لاحق ماري دابا راه عندها بنت ولدتها في نفس عيد ميلاد ديال الأم ماري. صدفة غريبة، يعني بجوجهم عندهم نفس النهار ونفس الشهر. ولدتها وهي عندها 51 سنة. قالت مؤخرا أنها ولات جدة وهي دابا في عمرها 63 عام، باقا حية في 2021. بعض التسريبات اللي تحدثات مؤخرا أن إذاعة BBC عرضت برنامج سميتو ميدويك، كيدعي أحد المراسلين أنه شاف تصاور ماري وهي لابسة ملابس ضيقة، وكيدعي حتى البرنامج أنها شاركت في حوادث جنسية وشافتها في المدرسة، وحصلت أيضا على كتاب إباحي. وعلى ما يبدو أن دوك الصور التقطتهم الأم بيتي كتبين الصورة الأولى أن ماري كترتدي ملابس داخلية، أما الصورة الثانية كترتدي السروال ديال الأم ديالها والحذاء ديالها العالي طالون. ايوا هذا جعل دائرة الصحة والتأمينات الاجتماعية كترفض إجراء أي تحقيق إلى أجل غير مسمى.
وكيزيد البرنامج على ذلك أنها ما كانتش كتلقى علاج نفسي مناسب، وهذا جعل وزارة الأمن الداخلية كتنفيه وكترفضه، مشيرة إلى أنه كان طبيب نفسي موجود في الموقع. قبل ما تخرج ماري من السجن كتحاول السلطات أنها تضمنها بعدم الكشف عن الهوية، فكل مرة كتنتقل من منزل لمنزل آخر لأنهم كيقلبوا عليها مرارا وتكرارا أشخاص مجهولين، فكتلقى تهديدات كثيرة، فكتدخل الشرطة مرة أخرى باش تغير المكان ديالها. ماري ما كانتش باغا تغادر المكان، ولكن هاد الشي في صالحها باش تحمي الطفلة ديالها، حيث كاين أشخاص كتبغي تنتقم وتذوقك نفس الشيء. في محاولة البدء حياة جديدة تاخدات ماري اسم مسيحي جديد، واللي كتخاف منه المحكمة البريطانية أنه يتم اختراق ومن ثم الكشف عن المكان اللي كتواجد فيه. الأمر القضائي للمحكمة العليا الإنجليزية كتحضر نشر تفاصيل ديال ماري أو أي مادة كتأدي للتعرف على الطفل ديالها. كان معكم الصوت من دار التميز.